Enactus. Enactus, tout simplement, il y a un organisme international qui est implémenté dans 36 pays, inclut le Maroc. Aujourd'hui, le Maroc fait 75 universités et écoles qui ont un programme Enactus et inclut aussi RICA, l'ENSA. Généralement, les problèmes normalement les étudiants ou les entrepreneurs aujourd'hui, comme on peut les nommer, c'est l'accompagnement, c'est-à-dire l'écosystème entrepreneurial et tout ce qui est lié à la demande, c'est-à-dire tout ce qui est lourdeur administrative, comment ils peuvent normalement être aptes à faire leur propre entreprise, de gérer l'entreprise, comment de faire, ne serait-ce que le BMC, c'est-à-dire le business model Canva, le modèle logique, d'exproprier plus d'expérience, d'avoir le contact de plus d'experts dans le domaine entrepreneurial, ne serait-ce que d'entamer la conversation. Il faut avoir plus d'atouts, comme ça, tu réussis à le faire. Bah déjà tu peux signer des conventions, tu peux signer un marché et c'est un client potentiel et c'est comme ça normalement les étudiants ils deviennent vraiment des entrepreneurs. C'est suivre le marché. Aujourd'hui certainement غادي نتعلموا ديروا une étude de marché ولا عارفين كيفاش ديروا étude de marché. Mais هذيك l'étude de marché اللي كديروها اليوم راه صالحه juste pour une bonne période. حيت les données statistiques ou les données ديال le marché il avance chaque jour. Donc à chaque fois, j'invite avec l'entrepreneur leader Maraloula une étude de marché, de la faire suivre toujours, ne serait-ce que et dire faire une nouvelle étude de marché. S'il trouve les mêmes résultats, ça va être là. S'il trouve que les résultats changent, bah dit que ça que c'est l'alarme qui sonne et il doit changer sa façon comment de faire. أول حاجة كنشكر جميع المقاولين اللي حاضرين معنا. علاش؟ لأنه أنا شخصياً نفضل مقاولين بحالكم باش أنني وليت مقاولة. المسار الدراسي ديالي ما كانش يهمني باش انني نكون مقاوله. انا درست في مدرسه عليا فتره التسعينيات، ما كناش نهضروا على الانتربرونيا وهذا. وبالخصوص في مدارس عليا تنقراو باش انك تخرج ايطاج غتخدم في احسن الشركات، وهذا الشيء اللي وقع. بقيت تقريبا دازت اكثر من 8 سنين وانا ايطاج خدامه في الدار البيضاء. حتى جا واحد الوقت وعييت. فملي عييت جلست لمده سنتين كربت بيت. ولكن مورا هاد العامين خصني نرجع. رجع عاوتاني السالاريا ما زعمتش. كان عندي جوج اختيارات، انني نولي مقاوله بحالكم، ولا اختيار ثاني انني ندير التعليم العالي. سنكون حتى انا مقاوله وكان فيها خير، انني فضلت في نفس الوقت راه غادي في الدكتوراه وفي نفس الوقت كندير لافونسي في المقاوله ديالي. ولكن هاد التغيير مش منيش غير انا، مش مني انا والعائله ديالي. يعني في نفس الوقت انني انا درت المكتب ديالي، في نفس الوقت درت مشروع فلاحي مع الزوج ديالي، في نفس الوقت تبعت نياتي ولا الموضوع ديال المقاوله حاضر. حتى بنتي الصغيره عندها 9 سنين ولكن دابا تجي ماما شنو بغيت ندير باش بغيت ندير. يعني الحمد لله كان تغيير كثير في حياتي والفضل تيرجع للمقاولين بحالكم. يعني ماشي شي حاجه اللي قريتها في المدرسه، ماشي شي حاجه اللي جاتني من عند عائلتي، ولكن شي حاجه اللي تعلمتها في الثقه. المقاول بصفة عامة والمرأة المقاولة بصفة أخص تتعاني من العزلة، يعني بحال من غارقة على نفسها. أيضا تتعاني من قلة الفرص. باش نكونوا صريحين، بزاف ديال البيزنس، بزاف ديال لي زافير تيترطاو في لي كافي، تيترطاو على برا. هادو الحوايج ماشي من السهل أنه امرأة تلقى هاد الامتيازات. انني خصني نجمع العيالات المقاولات، وانطلاقا من هذا الجمع ديال النساء المقاولات نقدر نعرف شنو الاحتياجات ديالهم. فعلا هذا الشيء بدا في 2015، بدا بالصفحه ديالنا اللي هي المقاوله، وبدا بان جروب في الفيسبوك. هذا الجروب هذا في الفيسبوك، عبر هذا الجروب بدينا تنتناقشوا، انا تندير هذه، انا تندير هذه، انا عندي هاد لاباج، شكون اللي بارطاجي معايا لاباج ديالي، انا تندير هذه ايميل. فبدات الانتراكسيون. انا مثلا خدامه محتاجه دي كارت فيزيت، شكون اللي فيكم هاد البنات ديال لي كارت فيزيت. كانت 100 امراه حاضره معنا في الدار البيضاء. بقيت نعقل كان يوم ديال مباراه كره القدم ديال الوداد والرجاء. حنا عندنا نهار كره القدم راه تتخرج صعيب تيكون الشغاب وتيكون، وبالاخص لوطيل فين درنا كان في شارع اونفا، يعني فريمون قريب للتيران. ورغم ذلك كما قلت لكم مع 9:30 تقريبا 100 امراه كانت حاضره. سكيفي بالنسبه لينا في الدار البيضاء، ولكن جوج ابخي بداو العروض. لا علاش غير الدار البيضاء، بغيناها في مدن اخرى. فعلا درناها في الدار البيضاء، موراها درناها في الرباط، موراها مشينا للحسيمه درناها في الحسيمه، موراها درناها في اكادير. ان شاء الله لا سمين بروشين عندنا جديده، من موراها كاينه فاس. وعلاش هذا الاختيار ديال اننا نمشيو من مدينه لمدينه؟ حنا بالنسبه لنا حطينا راسنا وتتمناو من الله انه يوفقنا في هذا الميسيون
تنقولوا كهمزه وصل بين النساء في مختلف المدن. فانا ملي جيت نشوف النساء في مدينه الدار البيضاء ونمشي عند الحسينه غنلقى عندهم شي بيزوان اللي راه اللي دار في الدار البيضاء عندهم ولا شي تجربه بحكم ان الدار البيضاء فايتهم راه داروا تجربه، يعني ما كايناش الناس في الحسينه يعرفوها من جديد. فانا تنقل لهم التجربه من المدينه لا ميم شوز كيما قلت لكم وحده محتاجه شي حاجه ما كايناش في ديك المدينه، ما تنديروش مثلا ديك الحاجه في المدينه ولكن تدار في المدينه اخرى تنديروها. بالنسبه للسؤال الثاني ديال الاكراهات الماليه، انا نعطيكم التيمونياج ديالي من جهتين باسكو انا جربت جوج شكال ديال المشاريع. عندي مشروع خدماتي اللي هو المكتب ديال التكوين والاستشارات، وعندي مشروع فلاحي. فعلا هما جوج الحوايج مختلفين. بالنسبه لي انا كمكتب استشارات وهذا ما كان عندي حتى شي اكراه مالي. علاش؟ لان ما كنتش مضطره يكون عندي مكتب، ما مضطراش انني نخدم الناس، ما مضطراش بزاف ديال الحوايج. كيف ملي تلونسيت في المكتب ديالي جاني لو لونسمون عادي. امتى حسيت بالاكراه؟ ملي لونسينا المشروع الفلاحي. هنايا بان لي فعلا بان كاين الاكراه المالي. الحد الان باقيين تنتخبطوا فيه. ما نقولكمش باننا تجاوزنا، يعني اضطريت ونعترف بها. اضطرينا في واحد الوقت اننا درنا الاختيار اننا بعنا المنزل ديالنا ودرنا الكرا باش اننا نقدروا نقوموا بالمشروع. ورغم ذلك يعني المشروع راه باقي غادي بشويه، مي سي فغي بالنسبه للمشروع خدماتي راه اسهل بزاف من ناحيه الاكراهات الماليه على يعني مشروع هكا اللي تيكون فلاحي ولا صناعي ولا شي حاجه. ما التجئناش للكريدي، ما التجئناش. هذا هو الحل اللي حنا لقينا، اننا بعنا الدار باش انه ديك الفلوس قدرنا نديروا المشروع. نقدم لكم راسي نوال مهوري، مقاولة بمركز أفريكا سكيلز. السؤال ديالي بالنسبة للتدخل الأول ديال الأستاذ شيف دونتربريز إناكتوس، كتابة إناكتوس. اللي بغيت نعرف هو واش vous êtes toujours étudiant et vous entamez votre projet en parallèle, et qu'en a-t-il de votre projet? Est-ce qu'il est, vous le maintenez toujours ou bien c'était en période d'étudianat? الوغ بالنسبه للبروجي ديالي بديتو المره الاولى ملي كنت باقي ايتيديون، لا انا لا بارتنير اللي كانت معانا بديناه غراس لانترفونسيون ديال اناكتوس. كنا او سان ديال اناكتوس، سي غراس اناكتوس اللي ديال ليكيب ديالنا كيفاش تعلمنا كومون لونسي لو بروجي. من بدا البروجي واقف على راسو دخلنا لو بروغرام امباكت. من دخل لو بروجي لو بروغرام امباكت اون ا واحد لو بروغرام داكسيليراسيون. هذاك البروغرام داكسيليراسيون عطانا شنو هما لي زوتي كومون لونسي لونتربريز، كيفاش لاكومبانيومون ديالو، كيفاش لا استراتيجي ماركتينغ. اون ا ميم او واحد ليد فينونسيير ديال 20,000 درهم بور كريي لونتربريز اي بور فير بليزيور شارج. واش لو بروجي اوجوردي باقي اليوم باقي لحد الساعه الحمد لله. عندنا ليميتي الاولى والليميتي الثانيه قريبا ان شاء الله في الطريق باش انها تولي اوبيراسيونيل الا كتاب ان شاء الله. يعني كذب عليك الكذاب، ما كايناش عصا سحريه اللي تتقول لا راه ساهل عليك دير كلشي. يعني اي واحد تيبان لك راه تيدير بزاف د الحوايج عرفوا راه صابر. دو ان صابر، دو يشيرش دي سوليوشن. اذا يكون الوقت نوعي، ذاك الوقت اللي كدوزو كله ستريس قسمو شويه ليك، شويه بداتك، شويه العائله، شويه الخدمه. لا باكيت ماجيك سي سا لا باكيت ماجيك هي ناخذ تهلا في راسك. سوا اذا كنت 24 ساعه راه ما تنصحش. داكوغ كاين دي دومين دو في اللي خاص نقسم لي بريزون لي زوغانزيما. دونك هي نقدر نقول انه المقاولين ديالنا دابا المقاولين جداد يكونوا دي زونتربرونور جونيور عندهم تنظن انه يكون يقدر يشاركوني في المشكل ولا الاشكاليه هي انه باش يبداو تكونوا في واحد الحلقه مفرغه، واحد الحلقه فارغه باش يبداو. لي سورس فينونسيير عندهم قليله ولا الدعم اللي كاين على حسب لي بروغرام اللي كاينين واللي تيدخلوا فيهم دعم قليل. اكراهات يعني كيفاش تقدروا تنصحوهم اوجوردي بارابور كيفاش يقدروا يعيشوا في ظل الاكراهات ولا دون دي كونترانت بارابور على لا تريزوري اللي عندهم ولا بارابور لو بو دو دارجون اللي عندهم اي بارابور على لاكتيفيتي ديالهم باش يقدروا اوجوردي يعيشوا في واحد الاطار اللي هو عامر بالاكراهات اللي هما كاين. هي نفس نقطة البداية اللي هدرت عليها قبيلة اللي منها انطلقت المقاولة. راه الا ما بقيتوش كأفراد وليتو كمجموعة كخوايي موا بزاف ديال المشاكل غادي تحلوا. علاش؟ لأنك ملي تولي كمجموعة تتعود تتفكر في حل جماعي للمشكلة ديالك، تتخرج من نطاق الفردية أنا عندي إشكال وتولي أنا كمجموعة.
يعني مثلا حتى ديك البنكه اللي ربما تترفض ان تعطيك قرض ولا تترفض ان تحل لك ان كونط ولا تترفض باسكو مشى عندها بوشعيب بوحدو، باسكو مشى عندها عبد الله بوحدو، باسكو مشى عندها دريس بوحدو. نمشيو حنا نتوما ما شاء الله عليكم علينا 30 مشينا ك 30 البنكه طريقه العمل والتحاور ديالها غتبدل، لاسيورونس نفس الشيء، لا فيدوسيير اللي انا مشيت عندها بوحدي تدير لي 300 درهم الشهر ولا 400 ولا شوف شحال الشهر، الا مشينا حنا عندها كمجموعين تنقولها بغينا كاملين نخدموا معاك غتقدر تهبط ليا 200 درهم. نجاح المقاولة كيتوقف عليك كشخص وكفرد في الأول، وكيتوقف أيضا على علاقتك مع المحيط ديالك. دونك نرجع للتجربة ديالي باش نوريكم الأهمية ديال هاد الأشياء اللي ذكرت عاد دابا. دونك درت 27 عام ما بقيتش باغي نخدم كسالاري، قلت خصني ندير الشركة ديالي حيت عندي طموح. دونك فاش جيت نبدا هاد التجربة بيان سور كتلاقاو مع الناس اللي كيشجعوكم، ولكن كتلاقاو ايضا مع ناس اللي كيهبطوا بكم، اللي كيبينوا لكم بان داكشي اللي غادي فيه راه ما يمكنلوش ينجح، دير شنو ما درتي. وهنا الشخصيه ديالك عندها واحد الدور، خاصك الا كان عندك واحد الهدف في الحياه وعندك واحد مخطط لي راسمو، كتكون عندك واحد الموتيفاسيون اللي هي طالعه، تدير شي حاجه اللي ديالك. بحال قلنا طون بيبي تربي ولدك سي كلكو شوز اللي كتحفزك بانك دير المستحيل من اجل النجاح ديالك. قلنا هنايا كنتطور، يتطور المشروع اوتوماتيكمون حتى انا خصني نتطور، سينو غادي يسبقني واحد الوقت. وهذا المشكل اللي كيطيحوا فيه لي ستارت اب، كيبداو مزيان تكون كرواسونس طالعه، واحد التطور اللي هو طالع، واحد لو مومون كيتزاد واحد، كيتزاد جوج، كيتزاد ثلاثه، وكيلقى الشخص كيلقى راسو بان داكشي سال ديباس فاتو. ساعتها فاش نقولوا تجيب لي مارشي خصك تعلم تواصل، كيفاش تقدر تهضر مع واحد ما كتعرفوش وتوصل له واحد الفكره على المشروع ديالك، وتوصل له شنو هو لافونتاج يخدم معاك، حيت ماشي بوحدك في هذه البلاد، راه منكم كاين بزاف ديال الناس اللي عندهم نفس العقل. دونك خصني يكون عندي القدره بانني نوصل ونعرف نبيع المشروع ديالي. C'est-à-dire من دي مارشي صغار ديال 20000 درهم 30000 درهم بغيت ندوز لان مارشي ديال 200000 درهم، غير هو ما سنيتش الكونطا، خديت دي زافونس. اوكي فاش كملت المشروع هذاك السيد اللي خدمت معاه دار لي واحد 150000 درهم 15 مليون. اوكي ستادير داك لي زيكونومي اللي درت واحد الفتره وواحد العمل اللي خدمت من بعد باش نخلص لي فورنيسور ديالي. اوكي دونك هنا باش نقول لكم بان بعض المرات كيعطلك في ذاك المسار ديال النمو، مي الا كنتي مقاول حقيقي كي كنقولوا حقيقي راه ما عمرك غادي تهرس، واخا تدوز من اصعب الظروف الممكنه. لا دابا حنا pour tenir une start-up عندها 3 ans تقدر تبدا فيها. عندك واحد الفيزيون تيكون ابارتير من 3 اني راك غتبدا دير هذا كاع هذاك اللي بيعتي كيفاش داير. لي شارج ديالنا سكو هو الحمد لله فيكو الفيديو ديالنا زوينه الكونطابل وهذاك الشيء الفيديو ديالنا ما كنخلصش حاجه، يعني هذا الشيء هذه اللي دوك ستار بارتنير ديالنا. اللي بغيت ليكا اللي كنديرو حنا ب 100 درهم تقريبا 300 درهم. لابليكاسيون اول حاجه اي واحد خاصو يدير شي حاجه اللي كيبغي، سو انا مثلا عندي لا بروغراماسيون يعني انا بحال غير هوايه خديت لابليكاسيون. La grosse entreprise plus كتكبر moins كتولي flexible، ما كتبقاش très agile. Par contre عندها une grande expertise في الدومين ديالها، عندها les talents donc les personnes الناس اللي خدامين الناس اللي عندهم l'expertise، عندها la puissance d'industrialisation، عندها le réseau ديالها donc les contacts اللي عند l'entreprise etc. La start-up ما عندهاش هادشي donc elle en a besoin. Et vice versa, l'entreprise qui m'a dit elle est plus كتكبر elle est moins flexible, moins agile etc. كتولي focus بزاف على le cœur de métier ديالها. Pardon. Les services اللي غيديفلوبي في هذيك وسط الشركه ديما يكون كيفكر شكون هي لا بيرسون، شكون هما الناس اللي غادي نسيرفي في الاخر، شكون الناس اللي غيشريو المنتوج ديالي، شكون الناس اللي غيشريو السيرفيس ديالي، شكون الناس اللي غادي يتعاملوا مع هذا البرودوي ولا مع هذا السيرفيس. واي حاجه غادي نكرييها، اي حاجه غنديفلوبيها خصني ديما يكون في دماغي بانني راه كنديفلوبيها لواحد الانسان. دونك هي اللي كنسميوها الهيومن سنتريك، دونك كتكونسونطرا على ليتر هيومان، على الانسان اللي غادي يستعمل هذاك المنتوج ديالو. دونك المهم واحد 13 عام ولا 14 عام ديال الاكسبيريونس
ديال الكونطوار عارف الناس اكسيتيرا شنو كيبغيو اكسيتيرا. سكي سي باسي سي كو الماغازان داز من 15000 درهم 20000 درهم ديال شيفر دافير في النهار، الاعوام كيدوزو حتى 200 درهم فوار غيان دو تو 0 درهم في النهار. بحال ديال بياس ديتاشي. علاش نهضر؟ Agrément. نهضروا على البيزنس موديل كانفا اللي غادي نخدموا على شنو هما سيغمونطاسيون ايتترا باش نوجدوا هاد لي دو زاتولي هادو غادي يوجدونا غدا ان شاء الله غادي نكون لي بوت كامب مع لي مونتور اللي غادي يخدموا معاكم على حساب انديفيدوالمون ولا مقاوله على حساب لو ميتي ديالك. داكور دونك سي محمد إذا كان يمكن واحد الملاحظة هو علاش هاد اللقاءات بدات؟ ما عرفتش واش كتعرفوا ولا كيديروا علاش هاد اللقاءات بدات؟ لأن هاد اللقاءات هي ضرورية ومهمة بالنسبة للمقاولين الشباب. علاش؟ لأن في كل لقاء على الأقل كل واحد فيكم غيصحح مجموعة من الأخطاء. ثانياً أنه غادي يكتسب واحد التجربة مهمة. ثالثاً هو أنه على الأقل غادي ياخذ فكرة ولا جوج. ورابعاً أنه غادي يكتسب خبرة في هذا الميدان ديال المقاولات ديال العمل. كنعطي واحد المجموعة ديال المفاتيح ولا الأوراق اللي كتمكن هذاك المقاول باش ينجح. يعني خاص كل واحد يكون عنده أكبر حظ ممكن باش ينجح. وفي الأول نقول لكم أنا بأنكم تقدروا تنجحوا وإلا أي واحد فيكم فكر غادي ينجح كونوا متيقنين أنكم غادي تنجحوا. ولكن إذا فكر في الفشل فلا قدر الله راه الفشل غادي يكون قريب. إذا أشنو هما الحوايج اللي غادي يمكنونا حنا ولا كمقاولين شباب كلنا مقاولين شباب باش ننجحوا؟ فأول مفتاح ولا أول كارت ولا أول سيروت اللي بغينا نقولوا بالدارجة اللي غادي يخلي أي واحد فيكم ينجح هو الثقة في النفس. لأن حنا كندوزو من فكرة كنحولوا غير واحد الهضرة وهذيك الهضرة تنكرروها تكرر اش كتولي عندنا؟ كتولي عندنا فعل وذاك الفعل تولي عادة وبالتالي تولي عندي الشخصية ديالي هاكا ديالها. إذا أول شيء خاصني نخدم أنا على راسي. باش نخدم على راسي غادي نعطيكم جوج الحوايج غتعرفوها وغتأكدوا منها. راه أي حركة ولا فكرة كنديروها حنا إلا وهذيك الحركة ولا الفكرة ولا هذاك الفعل إما غادي نصنفوه في أربعة ديال الحالات. أربعة، إما أنا راه كنهبل كنريد، إما أنا راه كنبني، إما أنا كنحيد حواجز ولا كنوضع حواجز، إما أنا راه كنتفرج. شحال دابا واحد فيكم في القاعة ديالنا لا كيهدم
ما كيبني غير كيتفرج، لان عقله في بلاصه اخرى. الا بديت انا اي حركه كنديرها ولا اي فكره ولا اي فعل كنديرو كنبدا نحاكمو، كنبدا نجوجي، كندخلو للمحكمه، تنقول واش هذا الفعل هذا واش هو فعل صحيح، واش هو تيهدم ولا كيبني ولا كيتفرج ولا كنتفرج ولا كندير على الطريق. اذا اول شيء نصيحه نقول لكم هو ان هذيك الافكار ديالنا بحال دابا نعطيكم بعدا شحال واحد كيبدا مشروع تيقول انا ما غاديش ننجح، اجي ديك الساعه هبط الريدو على النجاح، ما غيدوز النجاح فين كيدوز. اذا خاصكم هذا الدورات ديالكم ديالنا اول شيء انا خاصني نديرو خاصني نخدم عليه هو هذا، نبدا نحاكم الافكار ديالي والافعال ديالي. حاجه وحده لانه هو فاش كنتيتريني فاش كيفكر كيشوف راسو طالع البوديوم وغادي يعملوه هشام قروش بطل العالم ب 1500 كيلو. هذاك الحلم كيعيشوا يوميا مثلا. حتى نتوما تقدر تعيش يوميا انني غدا غادي نصبح مقاول كبير ولا تاجر كبير الى اخره. اليابانيين تيهضروا على واحد 5 ديال الصفروات اللي كتعرفوهم 5 فالو زيرو، وحنا غادي ناخذوا منه غير زيرو واحد صفر واحد هو صفر ديفو. اش كتعني صفر ديفو؟ يعني ملي كنتج واحد المنتوج ما يكونش فيه خطأ. واش ممكن؟ ها؟ واش نقدروا؟ وما عرفتش كتعرفوا واحد ليكونوميست امريكان كان خدا بري نوبل جائزة نوبل على هذا المشكل هذا، على ان لكل مشكل حل. سماه هو سيستم دو لا بوبيل، يعني الا بغينا نترجموها نظام المزبله. ديال الصيد كيصيبوا هذوك باش كيديروا على الشمس دائما كيصيد بهم، وهو داير معاهم واحد المده وكيجي كيعطيهم ديك السلعه ديالو. هذيك المره ملي جا صاب واحد السيد سبقو وباع عليهم كلشي. ملي وصل بداو كيضحكوا عليه، قال له واحد يصنع منهم سراويل. خدا الفكره هو قال له علاش لا، مشى صيد دوك البحاره سراويل من دوك البشر وجابوا لهم عرفهم اليوم. Donc rejoindre les secteurs d'activité. Les secteurs d'activité, premièrement, هو la population. بحال مثلا نعطيكم un exemple دابا شي واحد غادي يفكر يدير شركه كبيره ديال لي كوش وغادي يحسب هذا المارشي دابا. جو سور سا با مارشي لان علاش؟ لان لو نومبر دو ليسونس في المغرب ان ايطا دو ريغريسيون ماشي غادي يطلع. نعطيكم ان اوتر اكزومبل انا تنقولوا اليوم كاين دي سيكتور اللي غادي يكون عنده فيهم، نقول لكم انا اوجوردي كاين دي سيكتور اللي غادي يكون عندهم دي بروبليم خايبه، لي كافي، لي بولونجيري، لي زيكول بريفي. عرفتوا علاش؟ لا سي تري سامبل. اوكي استاذ هضرتي على تجربتك وهضرتي على لي سيكتور اللي خدامين عندنا في خريبكا. سؤال واحد باش نقدر نقول لك الى كاين ان سافوار فير بليس ان بتي كابيتال اسكو هذاك البروجي يمشي؟ بيان سور. لا شوف هذاك واحد الحاجه نفسيه عند الناس بزاف. راه لو بروجي ما عنده حتى علاقه، ماشي توجور لو بروجي عنده علاقه بالكابيتال. غادي انا نتحدى اي واحد، انا ماشي كندافع على الدوله واش باسكو جو سوي فيير ديت الماروكان. علاش؟ انا نتحداكم قول لي شي دوله من غير المغرب اللي ما عندهاش البترول اللي عندها عدد ديال السطور. قول لي شي دوله من غير المغرب اللي وصلت لو تو ديلكتريفيكاسيون تقريبا 99%، لو تو بوطابل 90%. الديمقراطيه جو سي با فين وصلت. فهمتي؟ سا ماجيستير اللي كيمشي كيس كيفي دابا اوجوردي، vous savez qu'est-ce qu'il fait؟ يقلب على لي مارشي. واش يقلب على لي مارشي؟ وجو راسور سي لو ماروك كونتيني في هاد لا فوا، إلا بقى غادي في هاد لا فوا جو راسور عندنا حنا 5 ans راه إما نمشيو لي بيي ديفلوبو إن شاء الله. اوكي راه كاع الناس اللي داروا المشاريع كانوا لاباس عليهم. راه العكس هو اللي كاين، خبركم العكس هو اللي كاين. راه 95% من الناس اللي داروا المشاريع بداو من الزيرو. من الزيرو رجعوا لي سوسيتي الكبار مرسيدس وفورد كلشي بداو من الزيرو، كلشي كان من الزيرو. Configuration financière et on pourrait prendre sur une pause de 10 minutes et puis après on va reprendre un workshop sur le business canvas. Et غادي نخدموا مع سيليو et c'est 10 minutes de pause et puis après on va reprendre le workshop. Merci.
تستمر الفكرة العملي حديثا ندوز واحد الطريق اللي هي مظلمة ما عرفتش راسي شنو ندير لها مقابل معاه ما كنوجدش راسي لذاك المشروع باش يكون واقف على أسس. غادي نرجع لكم التجربة باسكو هذا العمل كنديرو مع المستثمرين. بعض المرات كيجي عندك واحد كيكون مسافر لبرا ولا مشى يتسارى في شي بلاد تلقى شي حاجة زوينة اللي خدامة في داك البلاد وما كايناش هنا كيجي تيبغي يديرها دونك باش يديرها تيخصو يستثمر ما كيجيش ويستثمر بطريقة مباشرة ويحاول يدير لو كوبي كوليك تنقولو كيشد داكشي ويحطو كيف ما هو لا كيحاول يدير دراسة ديال المشروع. الدراسة ديال المشروع فيها بزاف ديال المكونات ولا ديال المراحل. أول شيء هو كتدرس المنتوج بحد ذاته كتحاول تعرف شنو هو هذا المنتوج. Ils vont essayer de travailler avec vous. Essentiellement, la première des choses, c'est l'aspect financier, les configurations financières et les outils de gestion qui peuvent venir par rapport aux activités d'Yalco. Et une deuxième partie aussi, mais ça va être en même temps, c'est le volet études de marché, réponse aux appels d'offres, les marchés, etc. Donc, le plus important, les mentors ils sont là, mais s'il n'y a pas de dynamique, si vous n'arrivez pas à des questions des fonds, il faut faire l'effort de ce côté-là. La Chine, Inch'Allah, à partir de 3h, c'est Mohamed Rahimou qui est aujourd'hui un artiste avec nous, Inch'Allah, à partir de midi. On va dire la Chine, un atelier d'innovation, la salle d'innovation que vous allez découvrir. Bon, vous l'avez vu déjà tout à l'heure, mais un atelier de la créativité pour effectivement clôturer la journée, Inch'Allah, dans les environs de 11h30, 18h. D'accord. Alors, je donne la parole à Madame Nassiri Khadija, le responsable du centre régional d'investissement au niveau de Frédéric, qui va prendre la parole et nous présenter un petit peu les entreprises. المركز الجهوي للاستثمار بخريبكا تيقدم خدمات كثيرة منها المساعدة على خلق المقاولة بما في ذلك الحصول على السجل التجاري والتعريف الجبائي والضريبة المهنية اللي معروفة بالباتونت بالإضافة إلى التسجيل بالصندوق الوطني للضمان الاجتماعي والإشهار في الجرائد الوطنية والجريدة الرسمية. هذا الشق الأول من اختصاصات ديال المركز الجهوي للاستثمار. الشق الثاني كيتجلى في المواكبة ديال الاستثمار والمستثمرين. بالنسبة للكارتيموناج اللي حاضرين معنا اليوم كاين السي عبد الرحيم وكاين مدمزيل فاطمة الزهراء. هادو داروا لا كرياسيون عندنا في السونتر. فاطمة الزهراء سي ساما ميديكال نشيطة في الباراميديكال. غادي تهضر لكم شويه دابا على التجربه ديالها. والسي عبد الرحيم عنده النشاط ديالو في لانفورماتيك. دونك حاولنا نختاروا دي زيشونسيون اللي هما حساسين ومعروفين ومتميزين في خريبكا باش ما نديروش تكرار بحال اللي جا البارح. غنخليهم يتهضروا على التجربه ديالهم. وبالنسبه لنا حنا كمركز جهوي للاستثمار حنا تنخدموا بشراكه هي ضمنيه ماشي موثقه ولكن ضمنيه مع المركز خريبكا سكيلز ومع شركاء اخرين. بالمناسبه كنحاول من هذا المنبر كندعو جانفيت لي زونتربرونور فام. غدا عندنا واحد لاكتيفيتي هنا نيت في السونتر خريبكا سكيلز مع ريزو اونتربروندر. Donc les entrepreneurs femmes sont invités d'aujourd'hui à demain. مرحبا بكم وشكرا. J'invite les mentors qui puissent aujourd'hui commencer le travail de parrainage de nos groupes. Et top. Voilà. Plus actif, tout le monde est encore bien. L'accompagnement des entreprises.
et spécialisé sur tout ce qui est études marché et tout. Donc نخدم معكم aujourd'hui pour الإخوان اللي كانت عندي الفرصة معاهم نخدم معاهم في إطار مقابلة أخرى كاسكيس مع الإخوان الآخرين. مرحبا. Donc on est là pour vous aujourd'hui. هاد الخدمه كنعطيك ليكزومبل. نتوما خصكم ديروها على العمل ديالكم، راه لا ميم لوجيك، لا ميم لوجيك. اوكي حنا تفاهمنا مع البارتيكول، نمشيو للبروفيسيون ندير نفس الحاجه. نعاود حاجه اخرى، استراتيجي دو ديفلوبمون. مش معاكم شويه بغيت ركزوا معايا وما فهمتونيش. استراتيجي دو ديفلوبمون هي استراتيجي ديال التطوير ديالك. اللي تيقدر يهز راسو اللي يهبطها هو التطوير ديال الاكتيفيتي ديالك. خصو يكون ناخذو بالاعتبار غير صافي، وناخذو بالاعتبار هذيك لا كوميونيتي ديالكم كاملين. داكشي اللي كديرو انت يدير لك اليوم هو كامل الحاجه ديالك. شحال غادي كبير شحال غادي يعني مازال غادي ندخل لهم خص يدخلوا واحد. شنو خصك؟ شاولو معرض ديالك. Donc, et dans les appels d'offres, les لا ما بغيتش راك عارف قال لي وحده ونص غيكون هنايا هو داكشي التقني فاهم فيه مزيان هو اللي غادي On va terminer la séance, Inch'Allah. On va vous donner des attestations pour les participants des micro-entreprises et les autres entreprises. On va vous donner une petite attestation de participation au bootcamp, Flashback. Et puis après, la découcher, on prenne la pause, Inch'Allah, pour clôturer et le jouer, Inch'Allah, qu'on espère vite. Et là, à chaque fois, on répète pour que ce soit de plus en plus actif et de plus en plus animé. على بريزونطاسيون نكتبو كونطري الوقت بغا يكون الدارج بغينا نخرجو شي حاجه بحال هكا هادشي هذا بحال البريزونطاسيون ديالنا السلام بحال شكون ديال الفلاح غادي يقولوا في الزراعه
Espagne, a travaillé à la fondation. Et une fois passé, sauf si j'ai oublié quelqu'un, si vous voulez dire. Mais oui, vous avez oublié. Ok, merci, c'est la VA. واحد جوج ثلاثة بداو لوبيراسيون باش انه نخشوا للدار يلا اليزي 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 يلا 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 لا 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 ما سمعتش ما سمعتش عاودوا مشيتي فيه تيتكملش كيف هذا دليل ان الفقرات يكون عندك انت الحق ولكن الا واجهوا اخرين دغيا تتدخل Mona Arif, je suis conseillère ou consultante في l'entrepreneuriat. هذه يومين كان لي شرف انني شاركت في البوت كامب اورغانيزي باغ خريبكا سكيلز بور لي زونتربرونور افيليي هنايا. خدمت معهم بطريقه بلو رابروشي اليوم وشفت على مدى بصح البارح واليوم شفت بان لي زونتربرونور عندهم دو بون بروفيل وتبارك الله عندهم دو بون كاباسيتي انتربرونوريال. اليوم خدمنا دو فاصون شويه مقربه و بلو رابروشي في بانو فريمون. خدمنا على لو بيزنس موديل كانفا اللي فيه خرجوا فريمون كلشي اللي عندهم في كمقاولين شباب فريمون عندهم سكيل فو بوغ الي دو لافون عندهم دي كاباسيتي انتربرونوريال اللي غادي تخوليهم انهم يمشيو القدام بلي زونتربريز ديالهم. كنحيي سونتر خريبكا سكيلز على لي زيفور اللي كيدير افيك هاد لي زونتربرونور وكنحيي لي زونتربرونور اللي كيعرفوا ياخذوا يستافدوا من لي زوبورتونيتي اللي كاينين اللي كيلقاوهم في الطريق ديالهم. وجو leur souhaite un bon courage وشابو لخريبكا سكيلز. السلام عليكم، معكم نجوى العماري مقاولة شابة. لا سوسيتي ديالي سميتها اسم 3 جو اللي هي كتخدم في تو سكي انرجي رينوفلابل اي بلو سبيسيفيكمون في الانرجي سولير. الكونساي ليتود لانستالاسيون المانتونونس ديال تو سكي سولير شوفو سولير بومباج سولير اي اوسي لي كيت سولير. الحمد لله هاد اليومين هادي عرضوا علينا خريبكا سكيلز جينا البوت كامب بوندون 2 جور البارح واليوم 2 جور اللي كانت ريش اون انفورماسيون. كان فيها لاكومبانيمون ديال ديفيرون مونتور اللي عاونونا بالاكسبيريونس ديالهم الخبره ديالهم. عطاونا الاجوبه لبزاف ديال التساؤلات اللي كانت عندنا كو سو سوا لو فولي كوميرسيال لو فولي فينانسيي لي بروبليم ديال كيلكو انتربريز اللي كيون فيكو ان اشيك في حياتهم وشنو خصنا نديرو باش ما نطيحوش في هاد لاشيك. سي 2 جور كان تلاقينا فيها لو بلوز امبورطون حيت المشكل اللي كتلقى شاك انتربريز سي لو ريزوتاج كيفاش تقدر تعرف راسها وكيفاش يكون عندها ان ريزو كبير. والحمد لله غراس سي 2 جور تلاقينا بناس اخرين اللي دي سوسيتي اللي هما بحالنا اللي نقدروا نتعاونوا معاهم دي سوسيتي اللي في دوطر اكتيفيتي وفي هاد دوطر اكتيفيتي اللي نقدروا نفيدوهم ويقدروا يفيدونا اوسي. اي وبيان سور 2 جور كانت فيها الخدمه وكان فيها شويه ديال الضحك الحمد لله دونك ان بو دو شو. والمهم من هذا الشيء هو خرجنا بان ريزولتا اللي كل واحد ولا قادر انه يحدد لوبجيكتيف ديالو قادر يرسم خريطه الطريق ديال لونتربريز ديالو وعارف شنو خصو يدير وشنو ما خصوش يدير بوندون على الاقل واحد 3 زون اللي جايه لقدام. ميرسي بوكو. السلام عليكم، الاسم ديالي فؤاد خشان 33 سنه. السوسيتي ديالي فارماسكيز متخصصه في لا كوميرسياليزاسيون ديال لي برودوي بارافارماسيوتيك. انا من المجموعه الثالثه اللي استفدت من لونكادرمون ديال لو سونتر خريبكا سكيلز. حسن لي الشرف اليوم نحضر انا والمقاولين ديال سونتر خريبكا سكيلز وديال مدينه خريبكا البوت كامب كي اتي اورغانيزي بار لو سونتر. استفدنا بزاف د الحوايج. استفدنا اهم حاجه هي اننا تمكنا اننا نوضعوا واحد الخريطه الطريق اللي غادي نخدموا عليها ان شاء الله كاع المقاولين. ثاني حاجه اللي استفدنا هي اننا تلاقينا مع مقاولين اخرين اللي غادي يوليو ان شاء الله نوتر فيتور بارتنير.
Donc, هادشي داز فواحد l'ambiance qui est vraiment agréable et on a été soutenu par les conseillers ديال le centre اللي شرفونا بالحضور ديالهم حتى هما ونتمنى ان شاء الله بهذه المناسبات انهم يتعاودوا ان شاء الله. Ça nous permet de rencontrer nos futurs partenaires et nos futurs collaborateurs. السلام عليكم، انا مقاول الشاقوري يوسف. كنت من المحظوظين اللي كانوا في سنتر سكيلز واللي تخرجوا الحمد لله بهذه المساله وداروا واحد الشركه اللي واحد المقاوله اللي هي مقاوله شابه اللي كتبحث في مجال النباتات. وكنا من المحظوظين ان حضرنا هاد اليومين داز في سنتر سكيلز اللي استفدنا منهم بزاف ووقعنا احتكاك بواحد المقاولات اخرين وناس اخرين اللي عطاونا واحد الافكار اللي جديده علينا وافكار اللي غادي تفيدنا في المستقبل ديالنا ان شاء الله. بالنسبه للمقاوله ديالي اللي خديت افكار غادي تزيد بيا قدام وغادي تعاوني في حياتي ان شاء الله. وكنتمنى ان هاد اليومين تكون بعد ايام اخرى اللي غادي تزيد بينا القدام وناخذوا افكار مع الناس ونستافدوا باش ما نوقعوش واحد الاخطاء اللي غادي تحد من التطور ديال شركتنا والتطور ديال المستقبل ديالنا ان شاء الله. وشكرا بزاف لخريبكا سكيلز لان بصراحه خرجتنا بواحد القوقعه في مدينه خريبكا، بالاخص ان هذه المدينه كانت منعزله بزاف. وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى انها تزيد القدام وتزيد كما زادت بينا حنا قدام كشباب تزيد واحد الشباب اخرين ونتمنوا لها مسيره ان شاء الله موفقه وموفقه كمقاولين شباب ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Abdelila Benjeloun, directeur du cabinet Sapientia. C'est un honneur d'être présent à cette première édition du bootcamp des entrepreneurs du centre Khoribka Skills. Tout d'abord, je tiens à remercier l'équipe organisatrice ainsi que les partenaires qui ont veillé à la réussite de cet événement, et qui est une première dans la région. Franchement, ce qui m'a marqué le plus, c'est cette population d'entrepreneurs qu'on a rencontrés lors de ces 2 jours. Et on a remarqué vraiment une motivation chez eux à apprendre, à militer pour la réussite de leur projet. Ils avaient des questions, bien sûr, ils essayaient d'avoir le maximum d'informations et un retour d'expérience de chez les experts, les mentors qui les ont accompagnés pour pouvoir surmonter leurs problématiques, c'est-à-dire pouvoir atteindre leurs objectifs et réussir leurs projets. J'espère que cet événement va durer dans le temps, c'est-à-dire j'aimerais bien être invité pour la prochaine édition et contribuer à la réussite de ces entrepreneurs. Merci. السلام عليكم. دونك معكم نادي ابوزال، مقاول ديال الشركه ديال هام سيستمز. حنا درنا واحد الشركه ديال لا جيولوكاليزاسيون ديال لي فلوت، ça veut dire les GPS في les véhicules ديال transport personnel و aussi pour transport scolaire. l'innovation اللي بغينا نزيدو هي يوصلك ان اس ام اس قبل ب 5 مينوت باش كومسا تخرج الدري الصغير في ظروف امنه. دونك الحمد لله nous sommes invités في هذا l'événement. Donc vraiment un événement اللي هو extraordinaire. La première journée كانوا فيها des conférences من الناس اللي هما ناجحين و vraiment عطاونا une grande motivation، درنا un dump. و la deuxième journée كانت une formation sur les business models aussi vraiment كنا مع des mentors اللي عطاونا beaucoup de conseils. Donc كنشكروا خريبكا سكيلز على هذا l'événement bien sûr على l'accompagnement ديال les autres projets هنا في خريبكا اللي vraiment غيكون un fertilisateur de projet اللي هنا في خريبكا و pourquoi pas تكون une Silicon Valley هنايا في la région ديال خريبكا. Donc je vous remercie. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. متقي عبد الجليل، تقني في تربية المواشي من المقاولين الجدد. أنا كري واحد شركة فلاحية متعددة الاختصاصات، شركة فلاحية صارل سوسيتي أغريكول بزيوي دو برودكسيون دو ميل. وحنا من الخريجين ديال خريبكا سكيلز الدفعة الثانية في هاد لي 2 جور اللي حنا فيهم دابا في مركز سكيلز. حنا الحمد لله دي فورماسيون اون فورماسيون استفدنا بزاف ديال الحوايج في هاد لي 2 جور. تلاقينا بخبراء في الاقتصاد، خبراء في لا جيستيون ديال لي زونتربريز، با مال دو شوز استفدنا منهم الحمد لله.
وتبدلنا خبرات، تبدلنا معلومات، تبدلنا مع المقاولين الجدد اللي كاينين هني، وكنتعاونوا في بزاف ديال لي سيرفيس. سيتي تري امبورطون بالنسبه لينا كمقاولين جدد هاد لي دو جورني اللي دوزنا في مركز خريب كاسكيلز. نقدم لكم راسي احمد زرزور، jeune entrepreneur خريبكي، patron de société Fiona Info et associatif avec fondateur avec des jeunes associatifs, association de biojumeaux qui travaille dans l'accompagnement des jeunes porteurs d'idées, porteurs de projets. Je remercie l'initiative du centre Kharib Gaskiz pour cette journée bootcamp. C'est une opportunité pour les jeunes de se rencontrer et partager le savoir-faire, le savoir dans l'entrepreneuriat. Et une occasion pour les jeunes de se rassembler et partager d'autres idées et voir avec des experts qui ont prouvé le niveau professionnel des boîtes très reconnu. Il y a une valeur dans tout ce qui est étude des grands projets. Ils ont donné une expérience vraiment à la hauteur. Le centre, il est vraiment un endroit d'innovation et des capacités qui peut stimuler chez les jeunes l'esprit initiative, l'esprit innovatrice. Vraiment, on doit faire plus d'efforts et s'ouvrir sur d'autres domaines que je vois. Il est trop important pour les jeunes, surtout ils n'ont pas des capitales pour débuter leurs propres projets, comme des projets 2.0, business sur internet, ça marche très bien. Pour moi, Inch'Allah, ce sera des bonnes idées que j'ai partagées ou je vais partager, où il y a des amis qui sont professionnels de son domaine, ils vont venir pour présenter leur carrière, Inch'Allah. Merci beaucoup pour l'initiative et je vous remercie pour l'effort énorme de M. Amsra qui derrière ces grands efforts et il booste, il fait confiance aux jeunes qui vont faire créer la valeur pour cette ville. Il a vraiment besoin de nous en tant que jeunes et faire rajouter quelque chose de bien et faire augmenter le niveau de vie chez les jeunes et faire venir des solutions au chômage qui vraiment ils ont besoin en ce moment. Et je vous remercie beaucoup pour le centre et je remercie M. Zéla pour toute l'assistance que vous faites pour ce temps. Merci beaucoup.